السلام عليكم صحاب خاوتنا، بداية دخول سلعة تاع الانجليز خاوتنا، بفضل الله سلعة تاع الانجليز خاوتنا، الحمد لله خرجت لنا سلعة خاوتي. بداية خاوتنا دخول سلعة تاع الانجليز خاوتنا، خاوتي premier arrivage، premier arrivage سلعة تاع الانجليز خاوتي، هالي premier arrivage. غدوة ان شاء الله عندي deuxième arrivage. هاليك خاوتي، هاليك هذه لحقتني سلعة دوكا، هادو يستفناها premier arrivage خاوتي. مازال خاوتي دخول تريكو في ال bench بال col، مازال دخول تريكو في ال grosse H خاوتي. هذه سلعة خليوها خاوتي، ان شاء الله السلعة هذه خوتي ان شاء الله السمانة الاخرى تاع ندخلها ان شاء الله. السلعة هذه خوتي تاع العيد ان شاء الله، هذه خوتي spécial العيد، parce que خوتي الناس كاع تحب تعيد ب tricot بال col تاع العيد. هذه خوتي الحق لي premier arrivage بك خوتي، مازال غدوه عندي arrivage وغير غدوه عندي arrivage خوتي. ترقبوا يا خوتي، ترقبونا برك خوتي. هذه خوتي سلعه كاع cachetée خوتي، des premiers arrivages تاعها لحقتني دوكا. ان شاء الله على غدوه عندي arrivage، وعلى يومين زيد تلحق لي خوتنا deuxième.